الا افترضنا بانه انت عندك 24 عام، 3 سنين ديال l'expérience وما مزوجش، و déjà عندك شخصية مناسبة لل freelance، portfolio مزيان، زائد في هذا ال portfolio بزاف ديال البروجيات اللي فيهم واحد ال service اللي باين واللي كتبيعو وكيفك مشكل، زائد جربتي ال freelance وانت خدام بواحد النسبة وخدمتي مع ال client الاول والثاني والثالث، ومن بعد قلتي اجي نمشي 100% في ال freelance. غير هو الا ما كانش عندك هاد الشروط كامله، بلا ما تقول انا بغيت ندير ال freelance، لانه هاد الشروط ضرورية باش تنقص من ال risque. كيبقى واحد المعطى واحد اخر، واخا يكونوا عندك هاد الشروط بربعه، وغير للتذكير هاد الشروط بربعه كاملين شرحتهم فيديوهات من قبل. donc الشرط اللي كاين هنايا اللي باقي لهذا الشخص هو خاصو يكون جامع شوية ديال الفلوس. donc في هذا الفيديو غادي نشوفوا شحال هذا الشخص غادي يحتاج ديال الفلوس باش يقدر يبدا ال freelance باريحية بلا ما يكون بازط. وقبل ما نبدا، معكم عبد المهدي، مبرمج freelancer. بغيتكم ديروا واحد ال like، بارطاجيو هذا الفيديو مع صحابكم، وكملوا الفيديو حتى الاخر وعطوني الراي ديالكم، واش بصح خاص ال freelancer يكون جامع شوية ديال الفلوس قبل ما يبدا ال freelance ويمشي فيه 100%، ولا ماشي مشكل يقدر يديماري بلا ما يكون مدخر شي حاجه؟ دابا غادي نشوفوا الحالة ديال هذا ال profil، شحال خاصو يكون جامع ديال الفلوس. غادي نحددوا اولا العناصر اللي منهم شحال ديال الكاش هذا السيد عنده. OK، فاش décida بانه يمشي 100% في ال freelance، غادي ندير واحد الاحتمال بانه عنده غير 5000 درهم. 5000 درهم هي اللي جامعه، وقال اجي انا غادي نبدا ال freelance. déjà كتوفر فيه الشروط كيف ما قلنا، وعنده واحد 5000 درهم مشيطه. كان خدام بواحد ال salaire وكان كيخسر فلوس بزاف، وفي الاخر في هذيك 3 سنين خرج فيها غير ب 5000 درهم هي اللي جامعه. واش هاد 5000 درهم غادي تخول ليه بانه يقدر يخدم freelance باريحيه؟ نمشي للنتيجة هنايا. واش عنده شي مدخول؟ لا، ما عنده حتى شي مدخول واحد اخر، donc غنخليوها zéro. دابا غادي نحدوا المخسور ديالو، ماشي المخسور ديالو من قبل هو خدام، لا، قبل ما يخرج من الخدمة قال غادي نمشي 100% في freelance، هذه هي الفلوس اللي غادي نخسر. كمثال، المعيشة الشهريه، داكشي اللي كيخسر كل شهر، غنديروا ليه 1500 درهم. donc 1500 درهم اللي كيخسرها شهريا على راسو. ما كايريش، ساكن مع دارهم لانه قلنا عازب، وما كايريش لانه كاين اللي عازب وكايري راسو، ولكن انا في هذه الحالة قلت هذا ساكن مع دارهم، donc عنده صفر، ما كيخلص لا كرا لا سكن. بالنسبة للتنقل، كان كيمشي في طاكسيات بزاف وكان كيركب في transport وكيخلص بزاف ديال الفلوس. donc في هذه الحالة حنا غادي نقولوا بانه غادي ينقص شوية وغادي يخسر غير 400 درهم كمثال. نقدروا نطيحوا 300 درهم، ولكن حنا نخليوه في واحد la moyenne ديال 400 درهم. اما الا عنده طوموبيل هذاك sujet واحد اخر، حنا ما غنقولوش عنده طوموبيل. مصاريف ثابتة واحدة اخرى، كيخرج في ال week-end وداك الشيء غير بسيط، ماشي شي خروج اللي هو غالي. افترضوا بانه كيخسر 400 درهم في الشهر على هذوك الخرجات ديالو اللي هما بساط، كياكل غير بالزنقه مع شي صحابو ولا كيمشي لشي بلاصه. donc نخليوه حنا غير في 400 درهم. المسؤوليات، كان كيعطي لوالديه، كمثال كان كيعاون والديه من قبل ب 1000 درهم. دابا بما انه قرر يمشي في freelance 100%، غادي يقول غادي نعطيهم كمثال 400 درهم. دابا حنا كنحاولوا نوبتيميزيو في داكشي اللي كيخسر باش نشوفوا واش هذيك ال 5000 درهم غادي تكفيه. من بعد، بالنسبة للانطلاق، المصاريف ديال غيبدا، حيت انت من غادي تبدا واحد ال service ولا ما غادي تبدا ال freelance، خاصك كمثال تشري nom de domaine، غادي تشري شي serveur اللي غادي تحط فيه دوك المشاريع على حساب l'activité اللي تدير فيها ال freelance، ولكن غادي يكون واحد شوية ديال المخسور. غادي نفترض حنا بانه مبرمج développeur، وغادي انا غادي نحاول ديك ال démarrage ديالو ما يكونش غالي بزاف، غنعطيوه ال maximum واحد 500 درهم. من بعد نمشي لل risque. راه انت فاش كتكون غادي في الشهر ديالك ضروري كتخرج لك شي حاجة من الجنب، غادي نديرو غير 10% ديال الاحتمال تخرج ليه شي حاجة من الجنب. كاين واحد العامل واحد اخر، هو امتى غادي يبان هذا ال client الاول، ولا نقولوا حنا ال client الرابع، لانه هو déjà testa ثلاثه. يقدر يبان مورا شهر، مورا شهرين، مورا 3 شهور، يقدر يبان ديك الساعه، تقدر تلقاه دغيا. غنديرو حنايا غير شهر، وغادي يتعطل عليك في الخلاص كمثال غير سيمانه. هنا راه كندير ال minimum، راه الواقع راه هضره اخرى. انا ما كنبغي نتيستي، ما كنتيستيش باحسن سيناريو، ديما كنتيستي بالسيناريو اللي هو moyen، في risque moyen. اخيب سيناريو ثاني بزاف، يقدر اخيب سيناريو يسد عليك. donc انا كنمشي للوسط. بهاد المعطيات كاملين اللي حطينا، كنشوفوا بان هاد الفلوس، ان هاد 5000 درهم يلاه كافيه تقريبا شي شهر ونص. باقي عنده 4500 درهم باش تكون كافيه لمدة 3 شهور. هادشي اللي قلنا بان خاصو احتياطي غير ديال 3 شهور باش يديماري بهذا المخسور اللي عنده. donc باقا خاصاه 4500 درهم، يعني على الاقل الا بغى يديماري بهذه المعطيات اللي عنده وتكون عنده واحد شوية الفلوس بهذا المخسور، خاصو على الاقل واحد 10000 درهم اللي يكون جامع. الا جيت هنايا ودرت 10000 درهم، غتبقى شايط عليه واحد 500 درهم مزيانه، و donc كافي واحد 3 شهور. يعني ما كانش عندك 10000 درهم، واخا كتوفر فيك كاع الشروط وباغي تبدا ال freelance، من الاحسن ما تبداش. هذيك الفلوس اللي عندك راه ما كافياكش. من الاحسن تكون عندك واحد 10000 درهم الا كانت عندك هذه المعطيات. انا شخصيا كنقول بان تشيط الفلوس غير ديال 3 شهور ماشي هو احسن سيناريو. انا بالنسبة لي احسن سيناريو هي تكون عندك الفلوس ديال 6 شهور، وهاد ال 10000 درهم اللي عندنا هنايا ما كافياش ل 6 شهور. خاص على الاقل هنايا واحد 20000 درهم، وغتبقى شايطه عندك واحد 1500 درهم، donc 20000 درهم باش يكون عندك المخسور ديال 6 شهور. ولكن ركز معايا على هذه النقطه، من كنقول يكون عندك واحد الفلوس اللي هي تقدر تخسرها في ديك 6 شهور، ما كتعنيش سير تنعس، تبقى عطيها للخروج، تبقى عطيها للدوران، ولا شد واحد 50% منها ولا 60% منها وتشري بها تليفون. لا، انا تنقول راك حطيتي واحد ال budget غتبدا خدام عليه، وفي نفس الوقت عندك واحد الهدف رئيسي. وهاد الفلوس اللي انت حطيتيها كتقول راه خاصني نمشي معاها بشوية ونخسر بهذا ال budget اللي عندي باش نخدم مرتاح. من كنقول تخدم مرتاح ما كتعنيش بانه نرخيها بهذه اللغه، لا. من كنقول نخدم مرتاح كتعني بانه عندي واحد شوية الفلوس بلا ما تزير، عندي دوك les charges اللي غادي نخلصهم كل شهر، وفي نفس الوقت باش نعطي واحد ال qualité مزيانه، لانه قد ما كنتيش متبوع بزاف غادي تعطي واحد ال qualité اللي مزيانه وغادي تحترم داك ال client باش تبني السمعة ديالك. ما بغيناكش انت تم غادي في داك ال survival mode كيف ما كيقولوا ب l'anglais، غادي باغي غير تجيب فلوس دغيا باي طريقه، تقدر تخدم projet باي طريقه بزاف. لا، ما تثقلش بزاف، ما تطيحش في ال perfection، وفي نفس الوقت ما ترخيش بزاف باش ما تطيحش في العكز، لانه انت فاش خرجتي تيستيتي ال freelance ولكن عندك واحد شوية ديال الفلوس اللي جامعه. هذيك شوية ديال الفلوس اللي هي في هذه الحالة قلنا 20000 درهم، هذيك 20000 درهم كافيه لمدة واحد 6 شهور. يعني جا client في الاول مخيره، donc فلوس غتزاد على فلوس. ما جاش client تقدر كمثال تقلب على des pistes وحده اخرين باش تجيب clients وحده اخرين. 6 شهور كتبان ليا من الاحسن، ماشي غير في ال freelance، يعني حتى الا بغيتي démarrer شي business على الاقل خاص يكون عندك واحد الهامش ديال 6 شهور ديال هذاك المخسور اللي عندك.